احتفالات محافظه حواللي بالاعياد الوطنيه للسنه دي كتيره جدا، وابرز شيء في الاحتفالات دي هو تقديمهم لاغنيه وطنيه للنجم الكبير عبد الكريم عبد القادر الصوت الجريح. الاغنيه اسمها احنا من الكويت، اللي بيعود بيها عبد الكريم عبد القادر الاغاني الوطنيه بعد غياب كبير. الاغنيه من كلمات الشاعر الكبير ساهر والحان القدير عبد الله الجعود وتوزيع عمار البني، وكواليس تسجيل الاغنيه كانت رائعه جدا. كل اللي كانوا موجودين كانوا معجبين بصوت ابو خالد وبيشيدوا بالاغنيه. وانا بتمنى ان كل محافظات الكويت تحذو حذو محافظه حواللي ويقدموا لنا اغاني وطنيه لنجوم كبار، بس ايه اغاني وطنيه حقيقيه مش زي اللي بنسمعها الايام دي واحنا من الكويت. الله يا ابو خالد. وكلمات الاغنيه بتقول احنا من الكويت قلب المحبه اللي سكن كل بيت، احنا من الكويت ارض العطاء اللي لها بالخير صيد، من مواني الحب من ارض السلام من وطن خير ما يوصفه الكلام.